انا هيدا الشيء مجنني يا جماعة بصراحة. رونالدو الظاهرة كان كاسر اجره ب 2002، اخذ كاس العالم باجر وحده. بالمر يا معلم قبل مباراة برشلونة بيومين يضرب اجره، مش اجره، اصبع اجره الصغير، مش كبير، الصغير، الصغير يا جماعة، الصغير يجي يغيب على برشلونة. انا هالموضوع كله على بعضه يا جماعة مشيت براسي. بالمر قول انك خايف يا رجل، ضحك، قول انك خايف يا اخي، يا اخي قول انك خايف. شو هالمسخره هيدي يا رجل؟ اصبع اجرك يا اخي الصغير، لو الكبير بقول واحد صغير، صغير يا بالمر، صغير، يخرب بيتك يا رجل. رونالدو الظاهرة اخذ كاس عالم باجر وحده بس بدون اجر تاني يا رجل. يا اخي انا معتمد عليك، انا معتمد عليك انا وشو يا رجل. انت اللي سجلت 3 اهداف قدام باريس، هدفين و assist، وانا معتمد عليك وعن هاي تاع برشلونة، وانا يلي جاي عم بجلد فيهم بكل ثقة غبلة كله كرمال اصبع اجرك الصغير. الله يلعن ابو هالاصبع الصغير تبعك يا اخي. رافينيا رجع، شوفوا من المنظر يا جماعة، شوفوا من المنظر، اقسم بالله منظر رعب يا اخي. هو جمهور يلي كان ليلة امبارح كان رعب بالكامب نو، وكل واحد عم طلع من روحه من قلبه، يجي غبلة بالمر كله كرمال اصبع اجره. حسبي الله ونعم الوكيل. كوكو كوكو. يجي كوكوريا معلم يغني له لامين يامال كوكو كوكوريا، علو عن ابوي يا اخي، الله يستر. Hola.